ليدونتيفيكاسيون نتاع البي شيء يا با دو كوموند هذا ما يخرج دخلنا الماتلاب هكا ولا وياه دونك بعد نعملكم زاد تولي اوتوماتيك تقعدش شاك فوا تفسخ مشينا الورك سبيس وتوسخ تفسخ الاسباس دو كوموند مشينا الفيشي اللي تلونسيه يولي هو بيد يفسخ له كل شيء دوب ما تلونسيه تكليك عليه اما كي نعمل هكا ريغاردي تك اش عليه فوالا هاني خرجت لكم في الناس تو سهلت تعطيه ار هكا ولا وسي تاع البيلا تعطيه لامبليتود اللي حطيناها 7 فولت الاولى هكا ولا وثاني 7 فولت لي زامبليتود تذكروا علاش بلاش دو فيربواج بلاش دو كابتور كلهم ديبون دو ا بي بريم هكا ولا تعطيه السنسيبيليتي تاع كل بيسيو ديجا ميجوري انا واحد عندي بيتو غادي 1023 والاخر Comment on mesure la sensibilité اي 1021 كيفاش Comment on mesure la sensibilité سهل برشا هو مدخل بالبيسيه في البود ودخل بالزيرو 5 فولت وطلع تقيس فريكونس على السولي طلع الكور وسي لا بون دو لا كور عملناها شوف تاخذ جينيراتور هكا ولا ابل تريك 900 كيلو هرتز هكا ولا تو في البيسيه في البود تحط له واحده كونتينيو 0.5 فولت طبعا يقعد تدخل له سينيال موديلور تجيب اليمونتاسيون بيضاء ولا مارون وتجيب ملتيمتر بريسي وتقيس التونسيون دخلت تبدا ب 0.2 0.5 ainsi de suite بعد تعمل 1 1.5 2 2.5 ainsi de suite باش طلع انا نعمل اكس فولت والاكس هذا يولي فريكونس معناها كيسكو جو كاركتيريز لو كونفرتيسور تونسيون فريكونس هكا ولا هذا عملنا كيفاش اون ريجيم ستاتيك اون ريجيم ديناميك التونسيون دخلت تولي هي بيدا ديناميك هكا ولا تولي ما عادش كاركتيريزاسيون تولي موديولاسيون دو فريكونس هكا ولا دونك نسطر الكور بفريكونس سهله يا فريكونس ماتر يا اوسيلي طبعا هي ولا حط الفريكونس en fonction de la tension de commande هكا ولا كيفاش طلع السنسيبيليتي ترى شي sensibilité c'est à la limite de delta F sur delta V هكا ولا صح ولا Delta F sur delta V V tension comme delta V tombe vers C'est la 0 pente, donc c'est la dérivée c'est la pente صح ولا باش تلقاوها لينيير هكا ولا بريسك كان في الاخر دو ابا une saturation تاع الجبير عملناها سطرناها الكور وانا عملتها انا عندي في الريجيم كيف بار باين احنا في الانترفاس اللي تطلع لنا هذيك السنسيبيليتي محطوطه معناها السنسيبيليتي هيك معناتها توجور 1023 علاه تبدلها 1023 alors attends باش ما نقولكمش نزيد وربع ها شو الغلط السؤال؟ لا مش غلط علاش غلط لا علاش غلط تو نجرب المفروض خلينا نجربوا الماكرو تمشي ولا داكور لا تسمى لها ار اوسي لا هذه مرة تو مومون حبيت نقول لك بار ديفو باش يعاونوك لكن انت تنجم تبدلها معناها با دو دونك هم ديجا فالورات مصروفين عليه نثبت علاش نحب نثبت الكان ستاتيك ما يتبدلش هذه 1023 تو نثبتوا خلينا نشكلوا الساعة Non, ça dépend du générateur et de la gamme. كي نمشي من الجام 10 كيلو للجام 100 كيلو تتبدل. نعملهم الكل. هاك عملنا. هاي شفتوا شو ولات توا الفناتر تاع لكم. Pulsation propre théorique هكا ولا؟ تبعوا هي ولا؟ أو راديون سكوند موان 1. شو مازال؟ كوفيسيون d'amortissement théorique عمل الكالكول. عنده لي فورمول تhéorique خاطر. وياه. Pulsation propre expérimentale. Coefficient d'amortissement expérimental, شفتوا هنا لقينا حويجه تhéorique 0.126 واكسبيريمونتال 0.35 وياه علاش يا جماعه هذا ترى خاطر باش الموديل تيوريك ما تفهمنا انا والتيرم اللي غلط انا والتيرم اللي يعطيني ايكار بين شوي ما بين التيوريك والاكسبيريمونتال هو التونسيون سورتي تاع الفيتر تيرم اتذكر ولا راهي فيزيك هو الترم الثاني تاع التونسيون سورتين تاع من قلت الفيتر تاع الملتيبلير
هكا ولا تيرم باس فريكونس هذاك يخلي الموديل تيوريك فالاب خاطر لينياليزابل والتيرم هوت فريكونس اللي هو مش تو افي اتينيوي هكا ولا هذاك يغلط يعطي فالور اكسبيريمونتال بعيده شوي فهمنا هنا شفتوا لي فالور اكسبيريمونتال في الامورتيسمون اكبر في البلساسيون بروب اقل وياه لكن هنا قرا علاش خاطر اخترت لا اله الا الله اخترت بلساسيون بروبر نتاع البي ال ال اصغر ما يمكن باش الترم هذاك يكون نيجليجابل وياه حاسي دونك تتعلم خلي دونك قلنا بلساسيون بروبر هكا ولا تيوريك كوفيسيون دامورتيسمون تيوريك هكا ولا بلساسيون بروبر اكسبيريمونتال اللي تطلع من الميجور تاعك شنو من الميجور تاعك غان ستاتيك ديباسمون هكا ولا طون باساج بار 100% وشنو اخر expérimental, dépassement pour cent boucle fermée, mesuré. هذا كيما تقيس في النص باش تعرف هكا ولا كيك ريمير d'accord Pulsion d'amortissement, pulsation propre expérimentale, pulsion d'amortissement expérimentale, شنو هذا شنو هذا تhéorique ولا expérimental بعد pulsion d'amortissement dépassement pour cent